سؤال مقالي، واوعى تكون مهمل للمقالي. المقالي يا صديقي عليه 4 درجات، فاوعى تسيبه. تعال نحل السؤال ده مع بعض. بيقول لك بطاريه قوتها الدفعه الكهربيه 18 فولت، دي الفي بي، مقاومتها الداخليه ب 2 اوم، وصلت بمقاومه ار، فكان فرق الجهد بين طرفي البطاريه 12 فولت. كده انت لازم ترسم، ما تقولش اعملها بدماغي. ادي يا عم الحاج البطاريه، وادي المقاومه الخارجيه، وتبدا تعوض. ادي الفي بي بيساوي 18 والار بتساوي 2، وقال لك ركبت فولتميتر فوق. الفولتميتر ده قرا 12 فولت، والمقاومه الخارجيه بار. طب اقدر احسب ايه؟ اقدر احسب كل حاجه. انا دلوقتي عندي مين؟ اقدر اقول الفي بيساوي في بي ناقص الاي في الار. ابدا احسب يا صديقي. يبقى انت عندك الفي ب 12، الفي بي ب 18، التيار مش عارف، الار الداخليه ب 2. ايه ده؟ هو التيار هو الوحيد المجهول؟ اقول لك اه. يبقى الاي او الاثنين اي بيساوي، هات ال 12 دي الناحيه دي وهات ده الناحيه دي، يبقى بتساوي 18 ناقص 12 6، يبقى التيار بيساوي 3 امبير. ايه ده؟ هو ال 12 فولت ده فرق الجهد ده؟ اه، وهو الفرق الجهد على الدايره الخارجيه. فاقدر اقول برضو ان ال 12 فولت هيساوي الاي في الار. ايه ده؟ يعني 12 هيساوي 3 في الار. اه ايه ده الار بكام؟ ب 4 اوم. وكده انت طلعت معطياتك من الحاله الاولى. اجري على الحاله الثانيه. قال لك عملنا ايه بقى؟ وصلت المقاومه ار باخرى 12 اوم على التوازي. يبقى ده التعديل بتاع حضرتك، مقاومه اخرى على التوازي 12 اوم. ايه ده؟ هو انا مش عارف ان الار دي اصلا ب 4 اوم؟ اقول لك اه. هو بيقول لك احسب لي شده التيار الخارجي. طيب انا عارف ان التيار الخارجي بيساوي فرق الجهد الكلي على مجموع المقاومات خارجيه وداخليه. الداخليه ب2، الخارجيه تعالى نحسبها. طبعا هيكون 12 توازي مع الاربعه. 12 توازي مع الاربعه يطلع ب3 اوم. عوض هنا على طول يا باشا 3. طبعا يبقى في بي اللي هي بكام؟ 18 على 3 زائد 2 ب5، يطلع معاك 18 على 5. يبقى التيار قيمته 3.6 امبير في الحاله الثانيه. ودي فكره السؤال، انك عندك حالتين، بترسم الحاله الاولى تطلع منها المجهول اللي هتحتاجه وتروح بيه الحاله الثانيه. تنساش يا صديقي اعمل لنا لايك وفولو، ولو انت على اليوتيوب تشترك في القناه، ولو عندك مشكله في الحل هتلاقي قناه اليوتيوب عليها حلول كتير، وكمان عليها المحاضرات لو في حاجه مش فاهمها. سلام.